هاي للجميع، مرحبا بكم في قناة Cooking with جيجا. هاي للجميع، مرحبا بكم في قناتي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وصحتكم بخير. قبل ما نبداو هذا الفيديو ما تنساوش ديروا like و share و subscribe وتبارطاجيو هذا الفيديو لتعم الفائدة. هنايا درنا l'anniversaire تاع اختي، يعني حفلة صغيرة، وجبناها la tarte. لقينا la tarte هذه والديكور تاعها ما شاء الله معمره بالشيكولا، عجبتني بزاف بزاف، وجاية ronde هكذايا. voilà هذه هي. ودرنا ثاني طاجين زيتون، حنايا نحبوه بزاف في الدار، سواء في رمضان ولا نحبوه بزاف وكل يوم نديروه. voilà انا درتو في هاد القدرة تاع الفخار parce que مليح بزاف ويشد سخانه. voilà ننصحكم يكون عندكم حاجة تاع الفخار في الدار. Oui j'adore. شوفوا كل شيء الفخار مليح بزاف، تاكلي بيه وتشربي كيف كيف. هنايا الدجاج، voilà هنايا الدجاج كيف درناه، هزينا فرينه تديريه ومن بعد ترجعيه للقدرة باش يكون مع هذيك la sauce تاع جواز طاجين زيتون et tout. هنايا شرينا ال dessert وقرعه تاع jus، voilà و les saucisses et cetera. Voilà لما تاع العيلة درنا anniversaire، ونقول لاختي joyeux anniversaire العقوبة ل 100 سنة ان شاء الله. اللي مازال ما اشتركش في الانستغرام والتيك توك وسناب شات والقنوات تاوعي راح تلقاو الرابط في صندوق الوصف هاد la vidéo. ومرحبا بكم في قناتي، مازال كاين فيديوهات ان شاء الله راني نصور فيهم وندير فيهم المونتاج. Voilà وشكرا على المتابعة تاعكم، يعطيكم الصحة، وشكرا على التعليقات تاعكم. مهتم بالاخبار ثاني، كاين قناة تاع الاورو وكاين قناة تاع الاخبار لمحبين الاخبار، راح تلقاو رابط في صندوق الوصف في هاد la vidéo. ثاني نشكر المتابعين اللي جاو جداد على هاد القناة وعلى التعليقات تاعكم الرائعة جدا. اللي يحب ثاني يعرف كيفاش راني نماكي ولا الروتين تاعي تاع المكياج ولا اللبسه اللي نشريها، راح تلقاو ثاني الرابط في صندوق الوصف هاد la vidéo. شكرا لكم على المتابعة، شهيتكم الحلو هذايا وال jus والقعده بيناتنا. شكرا على المتابعة تاعكم، نتلاقاو في فيديوهات جديدة بحول الله. ما تنساوش like و share و subscribe. Bye à la prochaine vidéo.